إخوتي أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمناسبة رأس السنة وحلول العام الجديد، إليكم أجمل التهاني القلبية وأحر الأماني والتبريكات. جعله الله عاما سعيدا وعاما مباركا وعاما كله خير وسعادة وهناء لكم ولأبنائكم وأمهاتكم وزوجاتكم وبناتكم ولكل أسركم الكريمة فردا فردا، أصدقائي وصديقاتي، وإلى كل أفراد شعبنا التونسي ولكل الأمة العربية من المحيط إلى الخليج. اللهم اجعل هذا العام عام خير. اللهم قونا وانصرنا على القوم الظالمين. اللهم امنحنا الصبر والثبات لكي نستطيع أن نخرج منتصرين من هذه المحنة ومن هذا البلاء الذي حل ببلادنا وبلاد العرب والمسلمين. اللهم قونا. اللهم امنحنا سبل الذود والدفاع عن حياض أوطاننا. واللهم لا تجعل رقابنا في أيدي أعدائنا. ربنا يا خالق السماوات والأرض، انصرنا على القوم الظالمين. ربنا رب العرش العظيم، اجعل هذه الأمة واجعل شعبنا التونسي يتخلص نهائيا من هذا الاستعمار الذي حل بتونس والذي حل بالمنطقة المغاربية وأيضا بكافة أقطار الوطن العربي من مشرقه إلى مغربه، وحتى نستطيع أن ندفع عنا وعن أرضنا وعن أبنائنا وعن أحفادنا وأجيالنا القادمة هذا البلاء الذي ابتلينا به من قبل القوى الاستعمارية ومن قبل الخونة والعملاء الذين باعوا ذممهم ورقابهم وباعوا أرض أجدادهم وباعوا كل ذرة من ضمير من أجل خدمة هؤلاء الطواغيت، هؤلاء المغول، مغول القرن 21 الذين يريدون القضاء على الشعب التونسي قضاء مبرما، ويريدون القضاء على كل العرب والمسلمين. هناك مقولة كان يقولها الإنجليز عندما احتلوا أمريكا وعملوا على إبادة شعوب تلك القارة عن بكرة أبيها. كان الكاوبويز الإنجليز يقولون الهندي الميت هو الهندي الطيب، والآن يقول الأمريكان في تونس والإنجليز في تونس والصهاينة في تونس، يقول المستعمرون الجدد في تونس وفي ليبيا وفي الجزائر وفي المغرب وفي كل قطر عربي، يقولون العربي الطيب هو العربي الميت. هذه مقولتهم، كما
كما قلت لكم إخوتي أخواتي، لا تستخفوا بما يحدث في بلداننا الآن. هناك كثير من الناس يتوهمون أن هؤلاء المستعمرون قد أتوا إلينا لنشر الحضارة بين قوسين، أو جاءوا إلينا للنزهة، أو جاءوا إلينا لمساعدتنا على مقاومة الإرهاب. هناك من يتوهم ذلك. هناك فعلا في تونس من يتوهم أن أمريكا قد أتت بجنودها إلينا لكي تساعدنا على مقاومة الإرهاب الذي صنعته هي بأيديها، وهذا لعمري وهم قاتل، وهم قاتل. كما قلت لكم في العديد من الفيديوهات السابقة، هم يريدون تونس بلا توانسة. أي نعم، هم يريدون تونس، أرض تونس وشواطئ تونس، بحر تونس وجبالها ووديانها بدون مواطنين توانسة، ويريدون الجزائر وبحر الجزائر وصحراء الجزائر وجبال الأطلس الأشم في الجزائر بدون جزائريين. وكذلك الأمر بالنسبة إلى المغرب، يريدون أرض المغرب الأقصى وجباله ووديانه وبحاره بدون مغاربة، وفي ليبيا كذلك، وفي مصر نفس الشيء. هذه الأمم التي تتداعى علينا اليوم بغطرستها وبقوتها، هؤلاء المغتصبون يريدون سحب الأرض من تحت أقدامنا، يريدون أن يسحقونا سحقا من وجه الأرض. فلا يتوهمن أحد منكم أنهم يمدون إلينا يد العون أو يد الصداقة، وإنما يمدون لنا يد الحتف ويد القتل، يطعنوننا كيفما شاءوا وحيثما شاءوا. فلا تعتقدوا لحظة واحدة أن أمريكا هذه يمكن اليوم أن تكون صديقة لنا أو حليفة لنا في دفع ذاك البلاء الذي نشرته في تونس وفي المغرب العربي بأيديها. إخوتي أخواتي، اليوم 31 من ديسمبر ونحن على مشارف السنة الجديدة 2014، نحيي اليوم الذكرى الأولى لاغتيال الشهيد طارق المكي، الأخ الشهيد طارق المكي، ذاك الرجل الوطني الغيور على بلده، والذي كان يحذر منذ سنوات من هذا الاستعمار، ويعمل جاهدا على توعية التوانسة وتوعية العرب بحجم المخاطر التي تتربص بنا. الشهيد طارق المكي توفي، اغتيل، استشهد، قتل، نعم تم تسميمه في مثل هذا اليوم من السنة الماضية، ونحن نحسبه شهيدا عند الله سبحانه وتعالى، لأنه كان شخصا جريئا لا يخشى إلا خالقه، ولم يتردد في أن يصدح بالحقيقة منذ سنوات، ولذلك تم التخلص منه قبل سنة من الآن رحمه الله رحمة واسعة، وأسكنه فراديس الجنان مع الشهداء الأبرار.
تم اغتياله لإخراس صوته للأبد. هكذا يعمل الاستعمار وأعوان الاستعمار في بلادنا. بعدها انبروا لاغتيال الشهيد شكري بالعيد في 6 فبراير أمام بيته، ثم اغتيال الشهيد محمد البراهمي في 25 جويلية الماضي. وقد هب شعبنا عن بكرة أبيه بعد اغتيال الشهيد شكري بالعيد، وخرج بمئات الآلاف بل بالملايين في كل مكان لكي ينتقم من هؤلاء القتلة وهؤلاء اللصوص الذين تم تنصيبهم غصبا عنا على السلطة في بلادنا. نعم، تم تنصيبهم غصبا عنا وبالقوة، نعم بالقوة وبالغطرسة. هؤلاء الاستعماريون ينصبون علينا عملاء من عندهم كي يحكمونا من خلال أبناء جلدتنا، وما هم بأبناء جلدتنا، بل هم ناس باعوا ضمائرهم وذممهم، ومن عاشر قوما صار منهم. هؤلاء لا يملكون من تونس حبة تراب واحدة، لا يملكون في دمائهم أي غيرة على هذا الوطن، لا يملكون في عروقهم عرقا واحدا ينبض بالحياة وينبض بالحياة وينبض بالحمية الوطنية على هذا الوطن الذي يداس اليوم دوسا من قبل الغاصبين والطامعين. هؤلاء الذين يتقنعون بقناع الإسلام والإسلام براء منهم تماما، جيء بهم لكي يصبح التونسي الطيب هو التونسي الميت. هذه مقولة الاستعمار الجديد، هذه مقولة الاستعمار الجديد، وهم يخططون الآن ومنذ سنوات للقضاء علينا فردا فردا في تونس. لا تحسبوا إخوتي، لا تحسبوا أنهم سيبقوا واحدا منا على قيد الحياة. أنا أؤكد لكم وأعيد هذا حتى يفهم كل تونسي وكل تونسية. هؤلاء الأمريكان والإنجليز والصهاينة الذين جاءوا إلى بلادنا يريدون القضاء علينا قضاء مبرما مبرما، حتى العملاء سيستخدمونهم إلى آخر لحظة ثم يقطعونهم من وجه الأرض. هذه هي الحقيقة، هذه هي الحقيقة التي يجب أن تستوعبوها وتفهموا أننا مقبلون على مستقبل أظلم إذا لم ننتفض من اليوم ونقاوم، وإذا لم نقف وقفة رجل واحد، إذا لم نقف صفا واحدا مرصوصا في وجه هذا الاستعمار. هذا الاستعمار لا ينفع معه لا اللين ولا الاستجاء ولا المفاوضات ولا رب يرحمني. هؤلاء لا يعرفون الله سبحانه وتعالى. ثم حتى مسيحيين والله ما يؤمنوا بالخالق اطلاقا الجماعه هذا. حتى السيد المسيح بريء منهم، يستخدمون المسيحيه كغطاء مثل ما يستخدم هؤلاء العملاء الاسلام كقناع. ليسوا بمسيحيين، ليسوا بمسيحيين، لأن المسيحية والسيد المسيح عليه السلام لم يدعوا لا إلى القتل ولا إلى الحروب ولا أي شيء. هؤلاء ناس يعني متوحشون يدعون الحضارة وهم يعيشون أو يجسدون الوحشية والبربرية والدموية. أكبر تجسيد، أكبر تجسيد. لا تهمهم سوى الغنائم، لا تهمهم سوى الثروات،
لا تهمهم سوى اغتصاب الأراضي وقهر الشعوب وتدمير مصائر الملايين من شعوب الأمم العربية وإفريقيا. حتى إفريقيا نفسها، القارة الإفريقية، أصبحت هي بدورها مستهدفة استهدافا مباشرا من خلال قوات الأفريكوم التي جيء بها إلى تونس. ليس فقط تونس والجزائر والمغرب وليبيا ومصر، وإنما القارة الإفريقية بأسرها أصبحت مستهدفة من قبل هؤلاء الاستعماريين الذين توهموا أن الشعوب العربية والشعوب الإفريقية لم استلذت رغد العيش ولانت وأصبحت شعوب منحلة أخلاقيا وشعوب متحللة اجتماعيا بثوا فيها كل أنواع الفتن في إفريقيا. أنه تعرف صار في رواندا، وصار في الكونغو، وصار في السودان، وصار تلك الفتن تشوفوا فيها هذه قتل العشرات الآلاف. ذاك القتال الأهلي اللي صار في رواندا وذهب ضحيته يعني أعداد كبيرة من الناس، وما يحدث الآن في السودان، في جنوب السودان، كله من صنع الاستعمار، كله نفس المخطط الذي عملوه في أمريكا مع شعوب الهنود الحمر وقبائل الهنود الحمر يكررونه في بلادنا وفي بلاد إفريقيا بأسرها. قلت لكم يريدوننا الآن، هذا هو مخططهم الذين جاءوا به، يريدوننا أن نتقاتل. نعم، يحيون في تونس التي بناها الزعيم الخالد حبيب بورقيبة من لا شيء. كنا قبائل وعشائر، جمع بيننا وكون منا أمة وكون منا شعب وكون منا دولة حديثة متطورة. فإذا بهم اليوم يخلقون بيننا الفتن والنعرات الجهوية والنعرات القبلية والعشائرية، ويريدون في تونس أن ندمر بعضنا بعضا ونقتل بعضنا بعضا ونذبح بعضنا بعضا. صاروا في تونس يبثون الفرقة بين العائلة الواحدة، وصل بنا الآن شروخ عملوها في المجتمع التونسي، شروخ أفقية وشروخ عمودية وشروخ يعني قطرية كما نقول احنا، دياغونال يعني بالثلاثة أبعاد داخل الشعب التونسي. ومازالوا قدام، ويستخدمون كل الأساليب، أساليب الخداع وأساليب الغش وأساليب الفتنة وأساليب اختلاق الخلافات التي لا توجد. احنا قلت لكم قداش مرة، رانا عائلة واحدة، تونس كاملة من شمالها إلى جنوبها ومن شرقها إلى غربها عائلة واحدة. جيت تشوف أنت أي تونسي تلقاه متصاهر، تلقاه يعني ومجري ما يعرفش، يعني الأجيال احنا قداش احنا في تونس، احنا قداش فيها تونس، قداش من ساكن فيها في تونس. احنا كنا توانسة يعني من دم واحد ومن عائلة واحدة ومتصاهرين منذ قديم الزمان. ماش نحل وملل كما ولا أعراق مختلفة، ما ثماش. وهذه حكاية الأمازيغية والبربرية، كنا اختلطنا مع بعضنا، مزيج من الشعوب، لكن مزيج متجانس، لأننا متزوجين من بعض ومعرسين من بعض يعني منذ قرون. ما عادش تلقى واحد أمازيغي 100%، ما ماش العرق هذا، وحتى العرق العربي عاش موجود، ما ماش. فقط تجمع بيننا الحضارة، تجمع بيننا اللغة،
تجمع بيننا وشائج القربة. هذا ما يجمعنا في هذا الوطن الصغير، الوطن العزيز الذي ليس لنا وطن آخر سواه. وإذا لم نحافظ على وطننا، على تونس العزيزة الغالية، فمن أين لنا بوطن آخر؟ ولكن يقول المثل: اللي فاقد ذهب في سوق الذهب يلقاه، واللي فاقد وطن وين الوطن يلقاه؟ إخوتي أخواتي، حز في نفسي هذه الأيام، البارح والأيام هذه فاتت، تنقلت كثيرا. حز في نفسي أن أرى عائلات تونسية كاملة، نعم بأطفالها، عائلات تونسية كاملة فرت من تونس. نعم فروا من تونس، أي وجاءوا هنا إلى أوروبا مشردين لاجئين. بدأ موسم الهجرة إلى الشمال وإلى الجنوب وإلى الشرق وإلى الغرب في تونس. عائلات بكاملها، بأطفالها وحتى بآبائها، يعني عائلة كاملة، مش واحدة ولا اثنين ولا ثلاثة، عشرات ومئات العائلات التونسية فرت من تونس. أي نعم، لم أكن أعلم ذلك، اكتشفته بوجه الصدفة. ساكن يعني باعوا لقدامهم وراهم وهربوا بارواحهم، مهددين، اصبحوا مهددين، عائلات اصبحت مهدده في حياتها في عقرياتها في تونس. صاروا مشردين لاجئين يطلبون اللجوء في دول اوروبا، ومنهم من هاجر الى استراليا، ومنهم من هاجر الى حتى الى اسيا. انا اصطدمت اليومين هذا برؤية عائلات تونسية تهاجر، مش طبعا، لا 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 لا، ناس أصبحوا مهددين في حياتهم، أطفالهم، ناس هجموا عليهم في ديارهم، واغتصبوا بناتهم وعملوا فيهم ما تعملش، وقتلوا منهم من قتلوا. أصبحنا الآن، أو أصبحت تونس الآن تصدر المشردين واللاجئين تحت هذا الحكم العميل الذي نصب علينا بعد الانتخابات المزورة في 23 أكتوبر 2011، وتحت على مرأى ومسمع من الأحزاب الكرتونية، أحزاب المعارضة الكرتونية العميلة هي الأخرى التي تواطأت مع النهضة ومع الثالوث، ورضيت بالذل والهوان، ورضيت أن تصبح هي خنجر في ظهر الشعب التونسي، ورضيت بأن تعمل مع المستعمر الجديد، مع أمريكا، ومع ربهم الذي يحكمهم من تونس، جاكوب وولس الحاكم العام لبلادنا، تعمل معه على تثبيت العزائم، وتعمل معه على إخضاع الشعب التونسي بأكمله لمشيئة المستعمر الأمريكي والصهيوني والإنجليزي. أحزاب الهانة والجد الجبانة إلى تونس والجبهة الشعبية، وتشوف فيهم كلهم الأحزاب هذه انضوت تحت لواء الاستعمار، أصبحت لا فرق بينها وبين النهضة، ولا بينها وبين المؤتمر، ولا بينها وبين التكتل. والزعماء بتاع المعارضة تشوف فيهم هذم كلهم بدون استثناء أصبحوا الآن
خنجر في ظهر تونس، في ظهر الشعب التونسي. اي صاروا ما لهمش الا مصالحهم الذاتيه والسيارات الفاخره ورغد العيش، بينما الشعب التونسي يعاني الامرين. اي هم الان باعوا كل شيء خلاص. يعني قالوا لامريكا يا امريكا نقبلوا ذيك اليمنى واليسرى، وتحبوا نقبلوك في شرخه ما عنده حتى مشكله، والله يقبلوها من راس على اساس. الان محمد الهمامي اللي كان عامل لي فيها شيوعي، شوفوا كيفاش ولا الان. اي وين الشيوعيه؟ في جاتك الشيوعيه انت يا حما؟ والاخرين نجيب الشابي وغيرهم اللي عاملين كانوا عاملين روحهم معارضه ايش؟ انتم الان اصبحتم احزاب، يعني الاخطبوط، اصبحتم اذرعه من اذرعه هذا الاخطبوط الذي يخنق تونس، الذي التف على تونس بالكامل ويحاول ان يخنقها ويطلع لها روحها ويعصرها. اصبحتم اذناب الاستعمار. ويا لخيبه الامل، ما عادش فيكم واحد ولا واحد فيكم من الجماعه هذه تشوف فيهم كلهم اللي يسطحوا في وجوههم ليل نهار في التلفزيون وفي الصحافه، حتى الصحافه التونسيه يعني نقرا في الشيوخ نلقاهم عاملين، صاروا يطبلوا صحفيين توانسه. احنا قلنا التطبيل انتهى، عهد التطبيل، اصبحوا يطبلوا اكثر من قبل. اي اصبحت هناك يعني مجموعه، لا اقول يعني الا من رحم ربك، هناك بين الاخوه الصحفيين في تونس هناك ناس مناضلين، لكن قله قليله. يعني حتى اللي صار الصحفي في تونس الان الذي يقول الحقيقه، اما يتم رفضه من الصحيفه او من القناه ويتم تجويعه وتجويع اهله، او تلفق له اي تهمه حتى يتم التخلص منها. بينما الذي يقبل بان يصبح قلمه ولسانه مأجورا، كلام يكتبوا فيه ويقولوا فيه على القنوات، مش معقول صحفي تونسي يقولوا مديح، صار عندنا مديح لهؤلاء العملاء، مديح لهؤلاء شقوا فمي، لهؤلاء الأزلام الأوغاد، أذناب أمريكا وأذناب إسرائيل، أصبحوا الآن يمجدونهم علنا. تبا لكم، تبا لكم من إعلاميين، تبا لكم من صحفيين مأجورين. ألا تختشون؟ ألا تستحون؟ شعبكم ووطنكم يباع ويداس على كرامته واستقلاله وسيادته، وأنتم تمجدون العملاء والأذناب وتحاولون تلميع صورة هؤلاء الحقراء الحقيرين، هؤلاء الأفاعي، هؤلاء المندسين على شعبنا الذين يبيعون له الأوهام، وهم في الحقيقة أزلام الاستعمار وأذناب الاستعمار. إخوتي أخواتي، يعني الثورة التونسية التي قام بها شعبنا كانت ثورة حقيقية، ما هيش قاعدين يحاولوا الآن تشويه الثورة، صورة الثورة قاعدين يحاولوا تشويهها. إيه سواء من المنظومة القديمة، جماعة المنظومة القديمة طبعا يلزمهم باش يشوهوا الثورة هذه حتى يبرروا بقائهم في السلطة ويبرروا عودتهم إلى الواجهة. ما عادش ثورة عندهم. يعني شعبنا قام هكاك
من اليوم لغدوه ما ثماش اسباب. اي طبعا هناك يعني ابواق اجنبيه ضخمت الحدث، مش ضخمت الحدث، هي نقلت الحدث كما صار. لا تقولوا لنا ان امريكا هي التي قامت بهذه الثوره، لا، قام بها شعبنا التونسي المقهور المظلوم المقموع المهمش في عهد بن علي. اي كان مهمشا الشعب التونسي، كان مقهور وكان مقموع، وكانت خيرات تونس تذهب الى جنوب قله قليله من الناس. الفقر متفشي في كافه المدن والقرى. ما تردوا هذه الجنه في عهد بن علي، لا ما كانت جنه تونس. ما تكذبوش علينا، التاريخ موجود والوثائق موجوده والصور موجوده. شعبنا قام وانتفض على ذاك الطاغيه وعلى ذاك النظام الظالم، وطالب برحيله ورحيل كل الوجوه القديمه. ما عادش عوده. ما عادش يحب يشوفكم، الشعب التونسي ما عادش يحب يشوفكم، حتى في الشارع ما عادش يحب يشوفكم. ناهيك على التلفزيون وعلى كذا. عدتوا الان تسطحوا وجوهكم، ما تحشموش وتتواطؤون مع النهضه، تتواطؤون مع اذناب الاستعمار الجديد. يعني عملتوها الثوره كعكه ما بيناتكم، تتقاسموا سراق الزوز. السارق والسارق مله واحده هي، والسرقه هي مله واحده كذلك. خاسرين حاجه انتوما؟ النهضه قامت بالثوره هذه، وينهم جماعه النهضه في الثوره؟ ولا واحد فيهم تحرك، ولا واحد. كانوا تحت الارض مندسين، كانوا يعني راقدين في ديارهم مسكرين ببانهم. خلوش يكلم فيهم من لندن وغيره يقول لهم شدوا دياركم، الثوره مش ثورتنا هذه. اي قام بها الشعب التونسي، وانتم الان تتقاسمون نضال الشعب التونسي وتضحيات الشعب التونسي، تتقاسمونه بينكم وبين اللصوص الجدد الذين اتى بهم الاستعمار الامريكي. لكن لن تستطيعوا ان تستخفوا بعقول التوانسه ابدا ابدا. التوانسه اذكى منكم برشا. ما تخيبوش الناس باش تصدقكم وباش يمشي معاكم وباش تبلع الطعم هذا اللي عملوه له. لا ابدا، انتم ستظلون كما كنتم من اركان الطغيان، من اركان الطغيان. اي لو كان النظام في تونس كان عادل قبل، عمره الشعب ما ينتفض. نقول هذا شعبنا عمره ما كان سينتفض في 17 ديسمبر 2010 لو كانت هناك عداله اجتماعيه، ولو كان هناك مجتمع يخلو من التهميش، ومجتمع يخلو من الجهويات، ومجتمع يخلو من السلبيات، وكان هناك حفاظ وحفظ للكرامه البشريه وادنى حد من العداله الاجتماعيه، ما كان شعبنا سينتفض ويهب تلك الهبه لكي يطيح باركان الطغيان ابدا. نعم، ذاك النظام كان مآله الفناء، لكن للاسف الشديد كما قلت لكم اخوتي اخواتي، استطاع الاستعمار الان ان ينفذ لنا من كل مكان. من اول يوم قامت الثوره والامريكان يتقاتلون على تونس، سياسيين وعسكريين وانجليز وصهاينه وفرنسيين وغيرهم، للالتفاف على هذه الثوره والالتفاف على اراده الشعب التونسي. سخيبونا قطيع من الاغنام، احنا خرجوا من الصوره. اي جرجرتنا، اي يعتبرون الشعب التونسي قطيع من الابقار، من الماشيه والاغنام، كأننا كسرنا السور وخرجنا. اي يبعثوا الشيانو بتاعهم والكلاب بتاعهم من حوالينا باش يرجعونا للسور، يدخلونا في السور. هكذا يتعاملون معنا، هكذا يتعاملون معنا. ماخذين جماعه كلاب من عندنا من تونس، اي يطاردوا في الابقار والاغنام من ورجعوا فيها للحظيره. هكذا يعاملون الشعب التونسي. ايوه، والقوى الاستعماريه تمد في نظام
النظام العميل الجديد نثبت فيه بأسباب القوة والأسلحة ومش عارف شنو والمعدات للشرطة وللجيش وكذا، حتى يستطيع هؤلاء العملاء أن يبقوا على الشعب التونسي داخل الحظيرة. سكروا عليه ما عادش يقوم. وأحزاب المعارضة العميلة تساندهم في ذلك. الآن أصبحت حتى هي من الكلاب، كلاب الحراسة، ما عادش معارضة الحراسة، كلاب الحراسة ولا. إذا تونس أصبح كلب حراسة لأمريكا. إذا تونس تصوروا حزب نتاع تونس كوناه طوبة أصبح كلب حراسة لأمريكا في تونس. والغنوشي والمرزوقي صاروا معناها كالسمنة على العسل ولا كالزبدة على العسل. قالوا صديقي، أصبحوا أصدقاء من ملة واحدة. كما قال طارق المكي الله يرحمه في كلمة، قال لهم يعني من بود أرشيف خارجين الزوز. قال طارق الشهيد طارق المكي الذي تمر اليوم ذكرى وفاته الأولى 31 ديسمبر، قالها في أحد الفيديوهات، تقول عليهم خارجين دو ميم بود أرشيف، السبسي والغنوشي، والاثنين قال يكذبوا كما يتنفسوا، وناس باعوا ضمائرهم للاستعمار بايعين كل شيء قدامهم وراهم. ويضحكوا علينا فهمني باش يحبوا يتقاسموا الكعكة ما بيناتهم، كعكة العمالة والذل والهوان، كعكة العمالة والذل والخيانة ما بينهم، حتى يصبحوا عمال ووكلاء للاستعمار الأمريكي والصهيوني على بلادنا. إخوتي أخواتي، قد يطول الحديث، لكن في النهاية أريد أن أهنئكم مرة أخرى بحلول العام الجديد 2014، وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يجعله عاما مباركا وعاما سعيدا وعاما نتخلص فيه بإذن الله من هذا الطاعون الذي حل بنا وهذا البلاء الذي ابتلينا به في تونس. وأدعوه سبحانه وتعالى أن يمن علينا ويمن على شهدائنا الأبرار، سواء طارق المكي، شكري بالعيد، محمد البراهمي وجنودنا الذين ذبحوا في الشعامبي، الله يرحمهم وينعمهم، يمن عليهم وعلى عائلاتهم بعطفه وحنانه وبنعمه الواسعة، إنه سميع مجيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.